بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا دي مشكلة حصلت معانا. شايفين هنا الصرف مليان مية زي ما احنا شايفين. انا نوحت قبل كده في فيديو، بس هنوح تاني. ده تركيب. المشكلة ماهيش من المكان ده، مش مسكر. ده التركيب هنا غلط هنا. زي ما احنا شايفين مشت المية. شايفين قبل كده هنا خليك معايا. طبعا ده اللي منزله، شوف اللي قد ايه منزله تحت هنا ومسكر الصرف. الطول ده كله ومدقره تحت. ده غلط طبعا، ده المفروض يتقص. ياخد من هنا. دي سكين، اي سكين عندك، اي سكين. زي ما احنا شايفين اهو. كتير طبعا بقى المطابخ ما بيهتموش بالموضوع ده، وانا نوحت عليها قبل كده. المفروض تنزل 5 سم بس.